باسم. انا قبل شويه الشباب بلغوني لان قلت لهم ابي اشوف باسم، فقالوا لي ان السي بي سي اوقفت البرنامج وهو باسم النهارده الصبح سافر ابو ظبي. انا على فكره ضد الايقاف في جميع احواله سواء سيء او حسن. بس بنفس الوقت انا اعتقد ان مصر كدوله اليوم مثل اللي تعرف لما يكون عملت عمليه ويحطونك في العنايه المركزه، مصر اليوم في العنايه المركزه كدوله لان عملت لها عمليه من اخطر العمليات اللي ممكن. ففي العنايه المركزه دائما يمنعون عنك دخول الناس، اذا دخل لازم يكون لابس قناع او لابس شيء ولبسه معقم. هي نفس الحاله مات مصر. أنا كنت أتصور أنه يفترض أن خصوصا أن توجهاتها معروفة، فبالتالي المفروض ما يطلع البرنامج من الأساس. إذا طلع خطأ إيقافه يعني في الحالتين، ولكن يعني ما كانش يطلع بالأساس بقرار من باسم ولا قرار من القناة ولا بقرار من القناة اللي أوقفت، لأن هم يعلمون توجهات باسم اللي هي قالها في لسانه. هو مو طلع في انت اعتقد حطيته لما طلع قال انا ضد ان مرسي يمشي ولازم مرسي يكمل مدته، والاخوان ضد اقصاء الاخوان رغم اختلافي معاه ضد. فهي توجهاته واضحه، الرجل يعني لا ينكر ذلك، لا يمكن توجهاته. انت تعلم ان منتج البرنامج اخوه مدير مكتب بس او هو يعني باسم هو مرسي. اكثر يعني كان اكثر الناس هجاء ونقدا شديدا للدكتور محمد مرسي ولجماعه الاخوان. الماغوط اذا تعرف الكاتب الكبير السوري مع دريد لحام كانوا اكثر الناس نقدا للنظام في سوريا ايام رئيس حافظ الاسد، وكانوا يشتغلون في امر المخابرات في وقتها حسب معلوماتنا في اسلوب اسمه تفريغ شحنات. بس يعني لا انا يعني معلش انا هختلف معاكي في ده، لان يعني انا اعرف باسم شخصيا، ولا باسم يعني هو انسان برضو مواطن مصري بسيط جراح قلب جميل، وما اعتقدش ان هو كان موجود عشان يفرغ شحنات. بالعكس يعني باسم اعتقد ان هو كان بيقدم حاجه. ممكن يكون بعض الاحيان كلنا بيخوننا التعبير، بعض الاحيان ممكن يكون في حاجه غير متفق عليها. اتفق معاكي انه ممكن. اشمعنى برنامجه كان يوم الجمعه؟ اشمعنى برنامجه كان يوم الجمعه؟ ليش كان يوم الجمعه؟ اشمعنى؟ لان الجمعه اللي يطلعون كانوا الناس ضد نظام الاخوان. ربط يعني انا احلل ما عندي معلومه، ولكن ربط ما بين كلامه لما قال انا مع وجود مرسي ومع هذا. انا ما سمعتوش بانه مع وجود لا مرسي. انا سمعته قال انه هو انا اختلف مع مرسي وانا انتقده، ولكن انا ابي يكمل مدته وابي يستمر ونظامهم لازم ننطر عليهم ونشوف، وضد اقصاء مرسي وضد الاصوات اللي تقول لازم يرحل. انا على فكره رايي هذا كتبته، يعني لو تبحث عندي من 2-3 شهور في التويتر راح تلاقي انا قايله هذا الكلام عن برنامج باسم، وقلت انه هو شبيه لمسرحيه دريد لحام اللي قدمها اللي هي كاسك يا وطن. كانت مسرحيه تهجو الاستخبارات بشكل مبالغ فيه في زمن لا يمكن احد يهجو الاستخبارات في سوريا، وكانت تنعرض مسرح والجمهور يجي ويحضر. واو. تبقى وجهه نظر، اختلف معي ولكن هي وجهة نظر. ليش البرنامج كان يطلع في ساعة بعدين رجع طلع في ساعة مبكر في فترة خروج الناس اللي حضروا بس هذا لا يمنع أنه هو كان ناجح، ولا يمنع أنه يملك إمكانيات جميلة جدا وعنده طلة حلوة وقدرة على التأثير. هذا لا يمنع أن احنا ننتقد شيء، لا يمنع لا ينقص من حق. هي حلقته اللي لم تذاع النقد الأساسي فيها كان موجه لقناة السي بي سي وموجه لقناة الجزيرة، ورغم ذلك هو ده اللي اتنقد. يعني أعتقد أن الحلقة بتاعته تبقى موجودة على اليوتيوب وكل الناس هتشوفها. على فكرة السي بي سي اعتذروا عن حلقة باسم يوسف لما عرضت، ولكن بالزبط. أنا عندي سؤال لهم بما أنهم اعتذروا. الحلقة هل كانت على الهواء مباشرة؟ لا كانت مسجلة. كانت مسجلة. هل تذاع دون أن تشاهد؟ يعني قيل أنها أذيعت دون أن تشاهد، قيل ذلك. طيب خلي في الاعتذار يقولون نعتذر أن احنا أذعناها دون أن تشاهد. لكن أيضا يشكرون أنهم اعتذروا، لأن بالنهاية
اليوم انا اعتقد ان مصر بحاجه للم الجراح مع بعض، توحيد الصف اكثر، لازم يوقفون مع بعض بشكل يعني حتى اللي عنده خلافات. لو انا مثلا كنت